حديث الساعه، فحدو ساعة بالنسبة لي انا، لان خص ضوابط لهذا الشيء. تخسر الهضرة بغينا بها تصفية حسابات بينك وبينهم، ثقافتكم نتوما هذيك. اما باش تولي تدخل البيوت ديالنا ماشي ابداع، ماشي فن. هذا راه تسيب، هذا راه خاص ضوابط في هذا الشيء. ولينا كنشوفوا وكنسمعوا شي الفاظ، وكنشوفوا شي بحال هذيك اللي كتهلل من اسبانيا، حمقى ديال الخلا، كتسني في الغبرة، عينيها خارجين، كتسمع شي هضره، تولينا كنسمعوا الطاولوا على المؤسسات ديال الدوله. ولا خاص ضوابط في هذا الشيء. هاد الناس هادو راه ولاو اش كتصحاب نتايا؟ خصك تخسر الهضرة صافي راك غادي تشهر، غتدخل فلوس من اليوتيوب، غادي راه كتعبر على ال niveau ديالك، pas de niveau. انت مني كتهضر بهذه اللغة اللي يستحي الانسان يتكلم بها. لا عندك شي حاجة عندك، ما عندك سير تريح، سير شوف لك شي خدمه. كي تلوح الفن، اش بينك وبين الفن؟ اش بينك وبين الفن؟ الفن راه ثقافه، فن راه احساس، راه ذوق. راه تقول لي من الصمته ولتحت تدعي انك فنان، انت انسان معفن انت بالنظر ديالي انا. السلام عليكم.